السلام عليكم، محلات بريشة في الكوشة معكم. بسم الله، ان شاء الله راكم لاباس. اليوم جبنا لكم بضاعة متنوعة هايلة ومشكشكه، ومرحبا بكم عندنا وبارطاجيو الفيديو هذا بزاف بزاف. اليوم راهي solde عالمي باذن الله، ومرحبا بكم. راهي الروبله اليوم نايضه، لازم ال partage. هذا الفيديو لازم يتبارطاجا بزاف بزاف. بارطاجيو، تم عليكم غير بال partage، وحنا لينا غير من نهدموا السعر تاع السلعة هذه. اول حاجة جبنا لكم l'hachoir جديد هذا في الصغير، هاي ربي يبارك، بالكابل تاعو، بال USB تاعو، بكل شيء، شارجي اي حاجه، هايل. 75 بنفس ال prix كما راك تشوفي. جبنا لكم هذه غنية عن تعريف، هذه تاع اللي تجي في المقله الهوائيه، راكم تعرفوها كل. فيها les couleurs، عندنا في ال gris، عندنا في الروج، عندنا في ال marron، عندنا في ال rose. درنا لها une pièce ب 25000. هذه ما تحركش، تجي في المقله الهوائيه. سيليكون. سيليكون صح. وعندنا هذا ال batteur اليوم راه باطل، 90000 برك. ال batteur 7 vitesses، باهي ربي يبارك ما شاء الله. عندنا ال bras mixeur هذا درنا له 150000 في 300 واط، 300 واط la puissance تاعو هايلة. ها 300 واط، ها la puissance. جاي ال bras تاعو inox من تحت، 150000 باطل، 150000 هايل. زيد عندنا هذه اصحابين جميعات، promotion خيالية من عند محلات بريوشه في الكوشة، 85000. la puissance تاعها راهي 1000 واط، ها 1000 واط، شبعه ربي يبارك، راهي 85 برك. جبنا لكم serviettes هذه فيها واحدة، زوج، ثلاثة، 13000. تدي زوج باكا هكذا ب25000، زوج باكا ب25 كيما راك تشوف. جبنا لكم السكرية هذه تاع الحطب، مشات ما شاء الله وزاد دخلت، هاي promotion 60000 برك. هذه جاية سداسية، موديل تاعها ربي يبارك، bois rouge، هايلة تسخف، درنا لها 60. عندنا cendrier هذه، حاشاكم عزكم الله، تاع تدخين واسمو لي يدخن، 25. تقدري ديري فيها اي حاجة واش تحبي ديريها. مكسرات. كلش كلش كلش. كاينه هذه بلاره هذه 3 pièces في الحطب، عندنا صغيره، كبيره، moyen، وترفد ثاني ما شاء الله الداخل هايلة، تقدري ديري فيها قهوة، سكر، ملح، أي حاجة تحبي ديري فيها. درنا لها 3 pièces كيما راكي تشوفي فيها هكذا، 120 في ثلاثة. زدنا السكرية هذه دخلت لها، تقدري ديريها farine، تقدري ديري فيها أي حاجة. عندنا هذا الموديل وعندنا الموديل هذا اللي فيه la rayure كيما راك تشوف فيه، وعندنا الموديل المدور هذا ثاني بلا rayure، وعندنا الموديل هذا. هذه درنا لها السكريه دي 40 في الحبه، 40 mille. وخيري تحبي هذه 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 هذه. الميزان اليوم راه باطل ثاني، 45 الف، هاي ربي يبارك ما شاء الله، ميزان راه 45 الف. عندنا هذا couvert تاع الكراسة 6 places، وفيه les couleurs بزاف، عندنا في ال rose، عندنا في البيج، عندنا في ال marron، عندنا في les couleurs. درنا له 158 الف، 6 بلايص، 158. زيد هذا البريق تاع التاي، ها بريق تاعي في الدوري طيب ديما متهنيه، 100000 ميتي. هذا البريق 100000 برك. عندنا service هذا 26 pièces، عندك 6 بوله تاع شربه كيما راك تشوف فيها ربي يبارك ما شاء الله، 6 جواز و6 plat صغير و6 plat كبير، هذا ولات 24. وعندنا l'ovale هذا الكبير 25، وعندنا ال saladier تاعو ثاني ولا 26. هذا درنا له 26 pièces ب 500 الف كيما راكم تشوفوا فيه هنا، 26 pièces ب 500 الف، service طابله ربي يبارك ما شاء الله. هاي هذه تاع les épices اللي راهي دايرة حاله وراهي دايرة ضجه كبيرة. عندنا تاع les épices هذه، ها ودوكا وجاي شتا خممنا عليكم ثاني les épices. ديري الحبوب الجافه تاعك لهنا، كلش، العدس، صوالح، اي حاجه، لوبيا، ديري هنايا برك وتكاي منا وعمري، هذه تكفيك، هايلة جاية باهيه. وهاي في ال carré ثاني تاعها درنا لها 150 في المدوره، وال carré تاعها درنا لها 115 الف ثاني. ها تقدري تعمري لها منا كيما راك تشوفيها الحبوب تاعك، وعندك القجر تاعك وتكي ال bouton لهنا باك تفرغ لك. 150 الف، 115 الف ال carré و150 الف المدوره. voilà كيما راك تشوفوا ال service راه ثاني 500 باهي، البريق راه 100000. كل تاع حاجة وشي هو لازم لكم تبكروا، لازم لكم تبكروا عند بريوشه في الكوشة. كي تبكري تلحقي بالسلعه. انا ما نحبش كي تجي تلحقوا هكذا ما تلقاوش السلعه، لازمكم تبكروا تلقاو، راه عندنا ال quantité كاينه خيرات ربي، لازمكم تبكروا وتجيو عندنا. مرحبا بكم. هذا راه 158، الميزان راه 45، السكريه راه 40 في الحبه. هذه 3 pièces درنا لها 120 الف. عندنا السكريه هذه في الحطب درنا لها 60 الف. هذه ثاني تستعمل حاجة مكسرات كيما اي حاجة ديري فيها 25. هذو les serviettes 13 لل paquet، زوج ب 25 ملاح. هذه تاع الجامعات résistance درنا لها 85. تاع السيليكون هذه درنا لها زوج 25 في الوحده، فيها les couleurs. هذا l'hachoir 75 فرحي، فيه ثوم، بصله، طماطم، حوايج خفاف. ال batteur راه 90، ال mixeur bras راه 150. في ال partage ال maximum وانت الله في رواحكم.